والو. راه ماشي في صالح فريق الرجاء البيضاوي يفسخوا على المدرب دابا حاليا. راه اي مدرب غتجيب وغيبغي يفرض عليك اللعابه ديالو. هذاك العام كانوا عندك اربعة المدربين، انت واحد ما طفى، راه شي حساك من العصبة وشي ضيعك في البطوله. راه المشكل فين كاين؟ المشكل في اللعابه اللي مشاو للشان اثر عليهم. ضرب لي على بانون عاوتاني تا واش هذا كيتقلب؟ كان كيتقلب قلبك الفحل يسخرك. اللعابه اللي كنا معولين عليهم اللي كانوا في الشان قلنا راه غيكونوا دايرين ماتشات في رجليهم، ساعة قتلهم الشان، فهمتيني؟ ضرب لي على بولكسوت، بولكسوت راه ما كانش، ما كيجيش اصاحبي. واش بولكسوت كان بحال ما هكا؟ واش بالعام اللي كانوا بحال ما هكا؟ ما كانوش بحال ما هكا. شوف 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 شو خفيف اش كيدير، شو خفيف اش كيدير. واش دابا هذا مشكل ديال المدرب؟ شو خفيف ما كاينش مشكل ديال المدرب، هو جاب داك موسيس، وداك موسيس ما خصوش يفسخوا معاه. ضرب عليا خفيف شنو غيدير عاوتاني؟ passe طويل راه وحده وعاطيها passe طويل. شوف بالعامري contrôle غيضرب لي، بالعامري كانت تضرب لي بحال ما هكا. راه الشان اللعابه مدقدقين رجليهم. شوف شنو داير لك ضريبة في terrain.